حل بسيط في بيتك قد ينهي سعال الدجاج نهائيا، فابقى معي لتتعرف على الطريقة. نحضر اليوم خلطة طبيعية مفيدة جدا لدجاجك. نأخذ حوالي 500 غرام من العلف المركب الغني بالعناصر الغذائية الأساسية، ثم نضيف إليه 60 غراما من الكركم والفلفل البابريكا الحار، ولا ننسى الثوم البودرة. بعد ذلك نخلط المكونات جيدا حتى تتوزع بالتساوي داخل العلف، ثم نقدمها مباشرة للدجاج. لاحظ كيف يأكل الدجاج بشهية كبيرة. هذه الخلطة تساعد على تقوية المناعة وتخفيف مشاكل الجهاز التنفسي وتقليل السعال، كما أن الكركم مضاد طبيعي للالتهابات، والثوم مضاد للبكتيريا، والفلفل الحار ينشط الدورة الدموية ويفتح الشهية. ويمكنك أيضا تقديم نفس المكونات في الماء، وستلاحظ تحسنا خلال أيام قليلة. لا تنسى المتابعة والإعجاب وحفظ الفيديو ومشاركته ليستفيد الجميع. كان معكم أخوكم مراد. سلام.